يا جماعة بدنا ناس عندها ذوق تقيل بالفن، بس لحتى نحاول نفهم شو هو هذا المشهد، لأنه أنا ما فهمته. I've been alone with you inside my mind, and my dreams have kissed your lips 1,000 times. I sometimes see you pass outside my door. في طاولات وكراسي بيض، وفي أراجيل وعلبة محارم خضراء وولاد صغار ورفيق سباعي قاعد عم يأرجل. هي هي العناصر الأساسية اللي بتشكل السيران، كلهم موجودين. انت ليش عم تغني هاي الغنية فراس؟ Hello, is it me you're looking for? I can see. الغنية اسمها Hello، تمام؟ والله سهلة الكلمة، مو؟ تعال نجرب نقولها سوا، Hello. بس هذا كان كل شي مطلوب منك. اما تصل معك المواصيل انه hello، يعني مو انه hello hello، ول دقيقة شوي، ما زبطت معك hello، زي شو تقول؟ الو. بس تخيل حالك هيك عم ترد الو، قول هي هي، انا كنت قبلتها اكثر. You're all I've ever wanted, my arms are open. الله يرحمه، يعني فنان الشعب رفيق سباعي. انت ليش عم تهز براسك؟ اذا هو اللي عم يغني Hello مو فهمان شي، ولا حدا من الحاضرين فهمان شي، انت ليش عم تهز براسك؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. لا. عم يتاثر قال. لا دقيقة شوي، دقيقة، أنا مو منتبه إنه في عباس نوري بالوضع، يعني دقيقة شوي مشان بس نحاول نلخص، خلينا نلخص المشهد على السريع. المعلم عمر مختار أبو حاتم قاعدين عم يتسمعوا على فراس إبراهيم عم يغني Hello، صفون فيها شوي، صوروه، عمل طلع هذا، يعني كل العالم شافته أو ما حدا شافه، ما بعرف مين شافه، بس أنا لازم أشوفه. يا نور حبك قد لوع. شو ما بدك تعزف؟ عم تغني نشاز. أنا؟ شو عم تغني؟ عم تغني نشاز؟